مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وكاع اللي كتشوف هاد لا فيديو تكون في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم فيديو جديد، فيديو بيتوتي ديال الدار. كما كتشوفوا بان العالم كامل دابا حاليا اغلب الدول داروا حظر تجول، يعني ما يمكنكمش تخرجوا للدار من الدار الا للضروره. فاحنا اليوم الويكاند جلسنا غير في الدار، ما كاين لا خروج لا دخول. ما نكذبش خرجت مشيت شريت شي حاجات خاصني بحال البيض اللي كنت صورت لكم البارح، باسكو صورت لكم نص ديال لا فيديو البارح ونص ديال لا فيديو اليوم. البارح وريتكم التقديه اللي تقديت، واليوم خرجت باش نشوف داكشي اللي باقي خاصني. لقيت البيض واخا لقيت بواحد الثمن اللي هو صدمني. دونك مولفين كناخذوا البيض بواحد الثمن اللي هو معروف، يعني كيكون على حسب واش بيض بلدي بيض رومي. اليوم مشيت باش نشري لقيته ب 6.99، ف تصدمت والله الا تصدمت. وما كيسمحوش تاخذوا اكثر من واحد، دونك كنت بغيت نجيب جوج بلاطويات ولكن خديت غير واحد ماشي مشكل. علاش بغيت ناخذ جوج بلاطويات وانا كنقول لكم لا خذوا غير على قدكم، حيتاش البيض ما كاينش هنا. البيض اللي لقيتيه خاصك تاخذوا ضروري تاخذ على الاقل بلاطو ولا جوج باش تخليه عندك في الدار، حيتاش كيتستعمل وما كاينش. راه عرفتي باش لقيته انا راه واحد الفرحه والله الا كنت هزيت جوج وقالت لي خاصك غير واحد تهزي، قلت لها اوكي ما كاينش مشكل صافي. وقفت رجعت للدار ودابا بغيت نصور لكم واحد التجربه انا كنت شفتها في الانترنت. دارها واحد الشخص اجنبي على حساب الكمامات اللي ما متوفرش عندهم الكمامات، ما لقاوش منين ياخذوهم ومحتاجهم. فانا لقيت واحد الطريقه مبسطه، بحكم بزاف ديال الناس شفناهم في لي فيديو في الانترنت كياخذوا واحد الكم هائل ديال كلينكس ولا ديال بابي تواليت ولا ديال سميتو البابي ديال لا كويزين. فانا جبت لكم واحد الطريقه مبسطه وزوينه وطريقه ديال استعمال واحد وتلوحيه بطبيعه الحال. هذا ما يمكنلكش تخليه اكثر، وبامكانك يعني ديري بزاف وتحتفظي بهم، تبقاي كل خطره كتهزي. دونك الناس اللي ما لقاوش الكمامات انا جبت لكم هذه الطريقه هذه مبسطه وتقدر اي واحد في اي مكان يديرها. انا سمعت بان قال لك الكمامات ما خاصش الانسان اللي صحيح يديرهم. انا معهم بصح بان الكمامات مخرجينهم غير الناس اللي مرضين، خاصهم يديروهم باش ما يعاديوش الناس اللي قدامهم. هذه حنا حاجه عارفينها، ولكن انا اللي ما متفقش معها هو انه بزاف ديال الناس اللي هما هاد الناس اللي كيعرفوهم مرضين، اللي ما كانش عارفين راسهم مرضين وكيخرجوا كيدوروا كيمشيو يتقداو وما الى ذلك، وحتى الاخير المطاف عاد كيحسوا بالسخانه، عاد كيحسوا بالدوخه، عاد كيحسوا بالالام، عاد كيحسوا بضيق التنفس وما الى ذلك. هادوك الناس ما كانوش كيديروا الكمامه، دونك شحال من واحد عداوهم. فانا مع هذيك المقوله ديال انني انا ندير الكمامه باش نحمي راسي من واحد اخر هو ما عارفش راسو واش مريض ولا ما مريض. دونك انا ما مريضاش الحمد لله، ولكن كنخرج بالكمامه. علاش؟ حيتاش هاد الناس اللي كيسيقوا لهم الخبر كل نهار كيسيقوا الخبر الكم هائل، ودابا حاليا ولينا كنشوفوا في المغرب كيتزيدوا 10 ب10 كل صباح كتفيقي كتلقي 10 زايدين ولا اكثر من 10. دونك ما فيها باش توقي راسك دير الكمامه، وانا جبتها لك واحد الطريقه سهله جدا واي واحد يقدر يديرها. نبداو مع الطريقه ديال الاستعمال شنو غادي نحتاج. دونك انا غادي نوريكم هنا. عرفتوا راني فرحانه بزاف وكنصور لكم في واحد المنطقه جاياني واحد الشميشه غزاله. عرفتوا ما شاء الله الشميشه كتحمق. بغيت نستغلها، داكشي علاش نيت خرجت. اما كون كان الجو ما كيسمحش وكون كان البرد ما غاديش نخرج، وواخا خرجت ما كانوش الناس بزاف، كانوا ناس قلالين. مع العلم انني كما قلت لكم هنا ما كاينينش الناس يبقاو في ديورهم، بالعكس خرجوا داك القرار ديال الناس يخدموا. حاجه وحيده اللي قلت لكم تبدلات هي الدراري غادي يبقاو، الدراري ما غاديش يقراو صافي، اما الاساتذه غادي يلتحقوا بالمؤسسات باش يخدموا. واخا ما كاينش التلاميذ ولكن الناس غادي يخدموا، ما كاينش شي حد يجلس في دارو، مازال ما دايرينش هاد. ما غتكونوا شفتوا في الفيديو دابا اللي حطيته لكم الشكل ديالو كيفاش كيكون منين كنديرو. حنا ما كنديوهاش على الشكل قد ما كنديوها على الحمايه ديال النفس ديالنا. اول حاجه كنستعملوها هي هاد البابي هذا ديال الكويزين، ومن الاحسن يكون هكا من النوع الكبير، يعني من الحجم الكبير ما يكونش من الحجم الصغير هذا، باش ياخذ لكم واحد المساحه كبيره. ثاني حاجه غادي نستعملوها الكرافوز، ممكن نجيبوا الكرافوز من اي بلاصه. هاد ليلاستيك
هاد لي لاستيك لينا هما راهم حتى هما متوفرين في بزاف البلايص. النصيحه اللي نعطيكم انكم تاخذوا واحد لي لاستيك اللي هما كبارين شويه، ما تاخذوش داك النوع اللي هو صغير، يعني تاخذوا على الاقل واحد شويه كيتيره، ما يكونش مزير بزاف باش ما يضر لكمش الودن ديالكم. الكمامه اللي كنت كنستعملها فهي شي الله كيسمعنا بالمرض وداكشي، كنت كنستعمل هذا الشكل هذا، ولكن دابا جبت لكم هذه الطريقه هذه لينا هي سهله وزوينه. وشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالها. هادو باش كديروهم في الودنين ديالكم، هانتوما خاصكم ضروري تاخذوا شي يكونوا هكا كيوسعوا بزاف باش ما يضروا لكمش ودنيكم، وكديروهم عادي كيحميوكم من شي واحد الا عطس، من شي واحد الا كحاب، من اي واحد مريض فيه الزكام قدامكم. ماشي غير ضروري انه يكون مريض بالكورونا فيروس، ولكن كيحميوكم. نبداو بسم الله مع الطريقه. اول حاجه كناخذها هي كلينكس بحال هكا، كناخذ واحد دو غولو بحال هكا، جوج رولويات، وكنقطعهم هكا. كناخذ بحال هكا وكنحاول نقاد الجوانب ديالهم مزيان باش يجوني متساويين. وكنبدا من هذا الراس هذا اللي لاقيتهم مع بعضياتهم، هادو كنجمعهم وكنبدا كنطوي بحال هكا بهذه الطريقه، وكنعاود نطوي هاد الجهه. المهم كنحاول نطويهم طويات مقاربين، ماشي طويات كبارين. انا غادي نبدا وباش عاد نوريكم في الكاميرا كيفاش كيبانوا، كيفاش الشكل. هانتوما شوفوا كنبقى كنطوي بهذه الطريقه، وكيكونوا الطويه كتكون مقاربه ما كتكونش كبيره. دونك كنبقى كنمشي على هذه الطريقه هكا، كنطوي وكنبرك مزيان. وكذلك من هنا حتى هي كنطوي وكنبرك مزيان. المهم انا كنكمل باش نوريكم الشكل بالضبط كيفاش كيكون في الاخر بحال هكا. هذا هو الشكل الاخير، هذا هو الشكل اللي كتلقاوه في الاخر من بعد ما كطويوها كامله. المهم نتوما راه كنظن انكم تكونوا فهمتوا الطريقه. دونك دابا شنو كنجي لهذا الراس هذا، وكنجيب واحد ليلاستيك من هادو هكا، كنجيب هاد لاستيك هذا وكنحطو في هاد القنت هذا. خذوهم يكونوا شويه واسعين، الاستيك هكا كيتجبدوا شويه، ما يكونوش مزيرين بزاف باش ما يضروا لكمش هاد الجهه ديال الودن ديالكم. هانتوما شوفوا كنحطو هنا في هذا الراس، يعني هادو ها هما. كنجي انا للراس وكنحط، كنجيب الكرافوز ديالي وكنبرك بحال هكا وكنحيد صافي. ها هو تشد ليا هنايا. كندوز للجهه الاخرى حتى هي، وكناخذ واحد لاستيك. بغيت نوريكم لاستيك كيفاش داير. هانتوما راه كيوسع، ما تاخذوش هذاك اللي ضيق بزاف. انا كنصحكم من هنايا، و كنجي لهنا كنجيب الكرافوز وكندير له بحال هكا. دابا من بعد ما شديناهم هاد القنت ما عندهمش كيفاش يديروا يتحلوا، وكذلك من هاد القنت دابا كنحاول انني نفتحو شويه. هانتوما شوفوا الطريقه منين كتحلوه كيفاش كيولي. كتجيو لهنا الودنين كديروا بحال هكا، كتخشيهم في ودنيكم هكا، وكتبداو تتقادوه من هنا ومن هنا. هانتوما باش كنقول لكم تاخذوا الكلينكس اللي يكون كبير، هذا الورق اللي يكون كبير شويه، ما تاخذوش اللي يكون هكا قصير، باش من هنا يوصل لكم حتى لهاد الجهه. اما الا خديتو داك كلينكس راه غيوصل لكم غير لهنا. دونك هانتوما شوفوا من هنا ومن هنا تنفذ بطريقه عاديه. الا بغيتو تدوبلو البابي ديروا 3 ولا 4 ديال لي غولو هكا وعاد طويوهم، هذا كيبقى لكم. بالحق انا كندير غير. هانتوما شفتوا الطريقه كيفاش كيجي، تخرجوا به تستعملوه استعمال واحد وتلوحوه. انا كنقول ضروري خاص ديروا الكمامات، حيتاش الناس ما عارفينش راسهم بانهم مرض. الناس كانوا كيخرجوا وتلاقاو مع بزاف ديال الناس، ودابا عاد ولاو كيعرفوا راسهم بانهم مرض، عاد ولاو كيدخلوا للسبيطارات، عاد ولاو كيمشيو يديروا الفحص، عاد ولاو الناس عاد ولاو كيبانوا عليهم الاعراض. دونك باش تحمي راسك من الناس اللي باقي ما عارفينش راسهم بانهم مرض، تستعمل الكمامه. لقيتي كيفاش دير تشريها ولقيتيها متوفره في الفارماسيين اللي حداك، اولا خديتيها اونلاين بحال اللي خديت انا هذه اونلاين، خدينا شي وحدين اونلاين مزيان. ما لقيتيش فها هي كمامه. هانتوما شنو الفرق؟
ما كاين حتى شي فرق على ماشي على هذه، كاين حتى فرق من هذيك الكمامه العاديه اللي كنشريوها كم لي فارماسيان اللي كتستعمل حتى هي استعمال واحد وكتلاح. نتمنى يكون عجبكم هاد الطريقه اللي درت لكم ديال الكمامات، حتى نتوما تستعملوها عجباتكم، نكون سهلت لكم الشرح كيفاش حتى نتوما تقدروا ديروها في الدار. تبعوا غير الطريقه راها سهله جدا. المهم نتمنى انكم تجربوها، واللي جربتها تخليها لي في لا كومونتير تقول لي راه جربتها وراه صدقات لي وزوينه وكنخرج بها، حيتاش انا ما كنقولش الناس خرجوا، لا بقاو في ديوركم، ولكن غتجيك شي حاجه اللي غتخليك تخرجي. مثلا تمشي تجيبي دواء، تمشي تقضاي، تمشي تقضي شي غرض اداري ولا شي غرض اداري كنقول لكم زعما اداري مهم، ماشي شي حاجه اللي هي غير دو باساج. انا بابا عنده تحاليل نهار 2 ولا 3 جو بونس، ما غاديش يمشي باسكو التحاليل قلنا ما عليهمش زربه. الدنيا هانيه يبقى يجلس في دارو حتى تقاد الامور، وديك الساعه يمشي، حيت ما تعرفش بمن تلاقى، ما تعرف داك الطبيب اللي غيتلاقى به حتى هو يكون مريض. ونتمنى ان شاء الله الخير للجميع، والله يوفق الجميع، وبقاو في ديوركم وحميوا راسكم وحميوا وليداتكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير وما تخلوش. اللي بغيت نقول لكم هو شكرا على المتابعه ديالكم، شكرا بزاف لاي شخص بقى معايا حتى لافان ديال الفيديو. ما تنساوش كيف ما قلت لكم تشاركوا في القناه اللي باقي ما اشتركش، وتضغطوا على الزر ديال الجرس باش اي جديد ان شاء الله يوصلكم. وكذلك الى عجبكم الطريقه ديالي في صنع لو ماسك حتى هو، كنتمنى انكم تخليو لي دي كومونتير تقولوا لي واش عجبكم ولا ما عجبكمش. وكذلك ما تنساوش تتبعوني في الانستغرام ديالي، غادي نحطو لكم هنايا باش اللي باقي ما تبعنيش في الانستغرام يمشي يتبعني. وشكرا بزاف لكم، وان شاء الله نتلاقاو فيديو جديد عما قريب. خليت لكم راحه ومع السلامه.